أيها الفضلاء، القرآن هو الدستور الحكيم والنبراس العظيم، وتلاوته وتدبره من أفضل ما يذكر به الله. من اشتغل به وعني بقراءته أعطاه الله من أفضل ما يعطي السائلين، كيف لا، وهو الباعث على كل خير وفضيلة والناهي عن كل شر ورذيلة. وكما أن القرآن ذكر لله تعالى، فهو مذكر بعظمة الله وبأسمائه وصفاته وآلائه. فلا تسأل عن حياة القلوب التي عمرت باستحضار عظمة الله، ولا تستخبر عن شوق النفوس التي عرفت آلاء الله. هؤلاء يصدعون بالقرآن ويذكرون به ولا يخافون لومة لائم. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.